السلام عليكم يا شيخ زايب. اليوم غنشوفوا الدرس رقم 9 في مادة الفيزياء سنة أولى إعدادي. نبداو على بركة الله. عندنا الدرس الاسم ديالو لي شونجمون ديتا، يعني تحول الحالة أو تحولات الحالة. يعني هاد الدرس هذا يعني راه شفنا تقريبا واحد لابارتي منه في الدرس ديال الماء من حولنا، يعني باش كنا تنشوفوا يعني باش يتحول الماء من الحالة السائلة للحالة الصلبة، ولا من الحالة السائلة للحالة الغازية. إذا التبخر، التجمد، يعني التبخر ليفابوريزاسيون، التجمد سوليديفيكاسيون، العكس ديالو لا فيزيون. اذا هادشي راه شفناه ديجا. دونك هنايا تقريبا هاد الدرس هذا راه بسيط و سامبل. تري بيان. نبداو. هنا جو في ابروندر يعني هادو الاهداف ديال الدرس: كونيتر لي شونجمون ديتا، يعني نتعرف على التحولات الحالة، يعني لا فيزيون، سوليديفيكاسيون، فابوريزاسيون اي كوندونساسيون. اذا هنايا شنو تنقصدو بلا فيزيون؟ يعني الانصهار، سوليديفيكاسيون التجمد، فابوريزاسيون التبخر، اي كوندونساسيون التكاثف. يعني حنا غنشوفو ما معنى هاد التحولات، يعني او تحولات الحاله، يعني تحولات الحاله الفيزيائيه. يعني شنو هو لا فيزيون؟ يعني من الحاله الصلبه ولا الحاله الغازيه، ولا من الحاله الصلبه للحاله السائله. اذا هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه في الدرس. اذا اون بلان ايفي، يعني هنايا يعني يعني في موسم الشتاء، يعني لا نيج اباري دون سيغتان زون دو لا بلانيت تيغ. يعني قال لك الثلج كيظهر في بعض المناطق في كوكب الارض. مي ولكن افيك لابروش دو ليتي، يعني باش كيقرب الصيف، يعني باش كيدخل الحال، يعني باش كترتفع درجة الحرارة، elle finit par se transformer، يعني كينتهي بالتحول. يعني شنو تيوقع عليه؟ حنا كنا تنقولوا تيذوب، ولكن هو ماشي كيذوب، تنقولوا كينصهر. يعني تتحول الحالة الفيزيائية ديالو كان في الحالة الصلبة، كيرجع في الحالة السائلة. إذا هذا التحول هذا كنسميوه حنايا بلا فيزيون، انصهار. إذا هنايا قالك شونجمون ديتا فيزيك دولو، تحول الحالة الفيزيائية للماء. Lorsqu'on observe une substance, on constate qu'elle se trouve dans un état physique particulier. إذا هنا قالك عندما نشاهد واحد المادة تنستنتجو أنها توجد في واحد الحالة فيزيائية معينة. إلي سوا أليتا سوليد، تقدر تكون في الحالة الصلبة، سوا أليتا ليكيد أو في الحالة السائلة، سوا أليتا غازو أو في الحالة الغازية. Toutefois, on peut modifier son état physique en changeant les conditions de température et de pression. قال لك ولكن نقدروا نغيروا هذه الحاله الفيزيائيه. باش يعني كيفاش نغيروها؟ خصنا نغيروا الشروط ديال درجه الحراره والضغط. يعني خصنا نغيروا درجه الحراره والضغط. chaque transformation d'un état physique vers un autre est un changement d'état et porte un nom. قال لك كل تحول ديال الحاله الفيزيائيه vers un autre الى حاله اخرى هو تيتسمى تحول للحاله، ايبورت ان يحمل واحد الاسم. يعني مثلا من الحاله الصلبه للحاله السائله قلت لكم هو لا فيزيون، هو الانصهار. يعني من الحاله الصلبه للحاله السائله، يعني هذا تحول للحاله الفيزيائيه ديال الماء، يعني تنسميوه الانصهار. اذا وكاين بزاف ديال التحولات. اذا لاحظوا معايا هنايا قال لك شونجمون ديتا، يعني سوليد ليكيد، لأن تحول للحالة يعني سوليد ليكيد، يعني من سوليد ليكيد ومن ليكيد لسوليد. إذا من سوليد ليكيد كنسميوها لا فيزيون انصهار، ومن ليكيد لسوليد كنسميوها لا سوليديفيكاسيون التجمد. يعني باش تيكون عندي الماء صلب، يعني مثلا بحال الثلج، وكينصهر يعني تيرجع ليكيد، كنسميوه الانصهار فيزيون. وباش كيكون عندي عاوتاني الماء سائل وكنخشي في لا كونجيلاتور مثلا وكيتجمد ليا، يعني هذا تحول للماده، يعني هذا كيتسمى تجمد سوليديفيكاسيون. Très bien. هنا comment passer de l'état solide à l'état liquide et inversement. قال لك هنا كيف نمر من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة والعكس، أي من الحالة السائلة إلى الحالة الصلبة. إذا هنايا je propose une réponse.
يعني اقترح جوابا en changeant les conditions de température et de pression. إذا هنايا يعني بتغيير الشروط ديال درجة الحرارة والضغط، يعني خصنا نغيرو درجة الحرارة ديال داك الوسط اللي كاين فيه داك الماء والضغط. مفهوم؟ إذا غنشوفو هاد البروبوزيسيون أو هاد الاقتراح ديالنا واش صحيح أو خاطئ. إذا هنايا لاحظوا معايا عندي اون اكسبيريونس، ديما جو رياليز اون اكسبيريونس، ديما في فيزياء تنديرو لي زيكسبيريونس باش كنشوفو داكشي دوك تنستنتجو، يعني تنستنتجو الاهداف ديالنا من الدرس. يعني خصنا نديرو ضروري اكسبيريونس، حتى في القسم ضروري خص من لي زيكسبيريونس من التجارب. اكسبيريونس 1 فيزيون دو لا غلاس، انصهار لا غلاس يعني الجليد او الثلج، فيزيون دو لا نيج. Placez dans un tube à essai des tronçons de glace d'eau sortis d'un congélateur. إذا هنايا غنوضعو في واحد لو تيب à essai، في واحد الأنبوب يعني ديال التجربة، دي ترونسون يعني دوك الطروفة ديال الثلج ديال الماء sortis d'un congélateur، خرجناهم من الكونجيلاتور. Introduire attentivement dans le tube à essai، غندخلو بشوية لو تيوب à essai، في هاد لو تيوب à essai اللي درنا فيه هاد لي ترونسون دو كلاص ان ترمومتر، واحد المحرار، اي ريليفي لا تمبيراتور، وغنستخرجو درجة الحرارة ديال هاد الماء هذا اللي في هاد الحالة يعني لي ترونسون دو كلاص. بلاسي لو تيوب à essai avec glace à -5°C dans un bécher contenant de l'eau tiède. قالك هنايا بلاسي لو تيوب à essai، هاد لو تيوب هذا اللي درنا فيه هاد لي ترونسون دو كلاص، يعني باش تكون درجة الحرارة ديالو ناقص 5°C، غنحطو في واحد الوعاء اللي فيه لو تياد يعني الماء دافئ، فوق الماء الدافئ. suivre le changement، غنتبعو هاد التحول هذا دو ليتا دو لا غلاس اي دو لا تمبيراتور، غنتبعو يعني التغير ديال الحالة ديال لا غلاس وتغير تاع درجة الحرارة، يعني وقتاش كتغير درجة الحرارة وقتاش كيتغير الحالة ديال يعني من الحالة الصلبة للحالة السائلة، يعني غنتبعو هاد لو شونجمون هذا. تري بيان، الوغ اون كونتيني. إذا هنايا عندي كلاص دو بيلي، يعني هنايا عندي هاد لي كلاص دو يعني هاد الطروفه ديال الثلج هنايا، وعندي هنا هذا هو الانبوب اللي درت فيهم هاد وعبرت درجه الحراره، يعني هنا درجه الحراره ديال هاد لي كلاص دو هي ناقص 5°C او ديال الماء في الحاله الصلبه، فهم هي ناقص 5 يعني تحت الصفر، ودرناه في هاد لو تياد هذا يعني في هاد لو تياد. اذا هنايا على درجه الحراره ما تيبانش ليا داك السائل الحراري اللي هضرت لكم عليه في الدرس ديال لا تمبيراتور، يعني كاين تحت الصفر، يعني مدرجو هاد لي طورسون هادو دو كلاص. تري بيان، عندي هنا لو تيد او الماء الدافئ، يعني هنايا درجه الحراره هي ناقص 5، وهنايا يعني لاحظوا معايا ها هو شنو ولا عندي هنايا وسط هاد الانبوب هذا، يعني ولاو اختفاو ليا بعد هاد لي طورسون هادو، ولاو عندي غير لي طورسون والماء هنايا، يعني درجة الحرارة شنو وقع ليها هنايا يعني ارتفعت. يعني علاش ارتفعت؟ لانه اكتسب هاد الماء هذا يعني اكتسب الحرارة من هاد الماء الدافئ هذا. تري بيان، الوغ اكسبيريونس 2 او تجربه رقم 2 ديال دابا هاد العمليه هذه تنسميوها لا فيزيون يعني الانصهار. هنا العكس، غنديرو العكس، سوليديفيكاسيون دولو يعني تجمد ديال الماء. remplir à moitié un tube à essai avec de l'eau liquide، يعني غنعمرو حد النص واحد لو تيب واحد الانبوب ا ايساي، يعني تنقول ان تيب ا ايساي يعني واحد الانبوب يعني للتجربه، يعني تنحاولوا تنديروا فيه التجربه avec de l'eau liquide يعني فيه لو ولكن سائل، الماء يعني الحاله ديالو فيزيائيه ليكيد سائل. puis plonger dans le tube un thermomètre et un agitateur، ثم غنوضعو واحد الترمومتر يعني هنايا واحد لاجيتاتور اللي هو لو سيل، واحد المتفاعل يعني هو الملح. مفهوم؟
placer le tube à essai dans un bécher. يعني غنوضعو le tube à essai dans un bécher في واحد لو bécher rempli de glaçons. هاد لو bécher هاد الوعاء هذا او هاد الكاس عامر بلي غلاصون، يعني فيه لي غلاصون دو غلاس ميلونجي ا دو سيل، يعني مخلطه مع الملح، مفهوم؟ اذا هنا درجه الحراره ديال الماء شحال كانت 8 دوغري سلسيوس، اذا شحال غتولي؟ يعني غادي تنقص. هنا كانت ناقص 5 عاوتاني في التجربه الاولى، يعني غادي تزاد. هنا العكس غادي تنقص، مفهوم؟ اذا جوبزيرف اي جانتربريت، اذا الاحظ واؤول. هنايا لاحظوا معايا درجه الحراره هنايا واش تغيرات ولا ما تغيراتش؟ اذا نو، هنايا ما تغيراتش ليا درجه الحراره، بينما هنايا ولاو تيظهروا ليا لي غلاصون وسط هاد لو تيوب ايسي، مفهوم؟ او لي طورسون دو غلاس، مفهوم؟ هاد الطروفه ديال الثلج هادو بداو تيظهروا ليا واخا كاين شويه السائل هنايا، مفهوم؟ اذا هنايا j'observe et j'interprète. اذا expérience 1 تجربة رقم 1. Quel est l'état physique de l'eau contenue dans le tube à essai après avoir introduit ce tube dans l'eau tiède؟ قالك شنو هي الحالة الفيزيائية ديال الماء اللي كيحتوي هاد لو تيوب à essai après avoir introduit، يعني هنا تنتكلموا على التجربة رقم 1. الحالة الفيزيائية ديال الماء اللي كيحتوي عليها هاد لو تيوب à essai après avoir introduit ce tube dans l'eau tiède، من بعد ما دخلنا هاد لو تيب في الماء الدافئ. اذا الحاله كي يعني دولو كي دايره هي ليكيد، مفهوم؟ كونتوني دون لو تيب ابخي، يعني من بعد ما دخلناه في، يعني شنو وقع ليه؟ انصهر. يعني تنقولوا حنا يعني في اللغه ديال، يعني زعما في الدارجه ديالنا تنقولوا راه داب، ولكن حنا نورمالمون فيزيك تنقولوا انصهر. إذا قال لك هنا quel est le changement d'état qui s'est produit entre le début et la fin de l'expérience؟ شنو هو التحول ديال المادة اللي نتج ما بين بداية ونهاية التجربة؟ إذا هو لا فيزيون. إذا هذا التحول للمادة أو عفوا للحالة، quel est le changement، التحول ديال الحالة، يعني من شنو كان عندي لي طورسون دو غلاس، يعني الحالة الصلبة تحولت لحالة سائلة. إذا هذا التحول هذا كنسميوه لا فيزيون، يعني الانصهار بالعربية. هنا au cours de la transformation qui a lieu, l'eau a-t-elle reçu ou cédé de la chaleur؟ هنا قال لك خلال هذا التحول هذا واش الماء اكتسب ولا فقد الحرارة؟ إذا هنايا بما أن هنايا في التجربة هذه، يعني شنو وقع لهاد لي طورسون هادو؟ يعني انصهروا، يعني هاد ناقص 5 غادي تطلع، يعني درجة الحرارة غتزاد. يعني هنايا لو هاد لو هذا الماء في هاد الحالة هادي اغوسي لا شالور، يعني اكتسب الحرارة. Quels sont les effets de la chaleur sur ce changement d'état؟ شنو هما التأثيرات ديال الحرارة على هاد لو شونجمون ديتا، على هاد التحول ديال الحالة؟ إذا هنا لا شالور غوسي، هاد الحرارة يعني اللي اكتسبها الماء a changé l'eau de l'état solide à l'état liquide، يعني غيرات الحالة ديال الماء، يعني من الحالة الصلبة الحالة السائلة. Très bien. وهنايا ce changement d'état est appelé fusion. À quelle température se produit-il؟ قال لك هنايا هاد لو شونجمون هذا كنسميوه الانصهار. قول لينا اكيل تمبيراتور، اش من درجة الحرارة كيحدث هذا الانصهار؟ يعني شنو هي درجة الحرارة اللي كيحدث فيها الانصهار؟ يعني مثلا الثلج وقتاش تيولي ينصهر؟ يعني هذه ازيدوها عقلوا عليها دون لي كونديسيون نورمال، يعني في الشروط العادية il se produit en 0 degré Celsius. اذا باش تكون درجة الحرارة صفر عاد تبقى يتحول ليا داك الماء من الحالة الصلبة حالة سائلة. اذا باش كتوصل هنايا، لاحظوا معايا هنايا ناقص 5، يعني شحال غندير هنايا؟ غتكون صفر. علاش؟ لان عندي مازال عندي الماء في الحالة الصلبة والحالة السائلة بجوج بهم. يعني وقتاش دابا هنايا درجة الحرارة كتبقى صفر ما كتغيرش، مفهوم؟ خلال التحول ما كتغيرش درجة الحرارة، يعني كتبقى صفر دوغري سلسيوس. وقتاش زاد فوق الصفر حتى تيختفي هاد لي كلاص هادو حتى تيمشيو، مفهوم؟ هاد الثلج هذا اللي عندي الوسط حتى كيختفي كليا عاد تتولي درجة الحرارة كتزاد.
مفهوم؟ اذا هنايا عقلو وقتاش يبدا التحول عند 0 درجة سيلسيوس. تري بيان. جو تورني. إذا هنايا expérience 2 قال لك quel est l'état physique de l'eau contenue dans le tube à essai après avoir introduit ce tube dans la glace. قال لك شنو هي الحالة الفيزيائية ديال الماء في هذا لو تيوب à essai من بعد ما دخلناه في هذاك لو تيوب دون لا، من بعد ما دخلنا يعني هذا لو تيوب هذا اللي فيه الماء سائل في لا غلاس يعني ولا solide. Quel est le changement d'état qui s'est produit entre le début et la fin de l'expérience؟ شنو هو هذا التحول ديال الحالة اللي نتج ليا من بين بداية ونهاية التجربة، يعني solidification، يعني الماء تحول من حالة سائلة اللي هي liquide إلى حالة صلبة اللي هي solide، يعني solidification. قال لك au cours de la transformation qui a lieu, l'eau a-t-elle reçu ou cédé de la chaleur؟ هنا قال لك خلال التحول، التحول اللي حدث واش الماء اكتسب ولا فقد الحرارة؟ اكتسب هي غوسي، سيدي فقد. إذا لو أسيدي لا شالور يعني الماء يعني فقد الحرارة يعني عليها تجمد. Quels sont les effets de la chaleur sur ce changement d'état؟ إذا قال لك شنو هما التأثيرات ديال درجة الحرارة على تحول الحالة. إذا il a changé l'état de l'eau du liquide au solide. إذا غير لنا الحالة ديال الماء من سائل إلى صلب. Très bien. قال لك ce changement d'état est appelé solidification. À quelle température se produit-il؟ عاوتاني نفس السؤال ديال قبيله. انا بالنسبه لهذا التحول قال لك في هذا التحول هذا سميتو سوليديفيكاسيون اي تجمد. قال لك من درجه الحراره كيحدث وقتاش تيبقى يتجمد ليا الماء. اذا باش كتوصل درجه تكون درجه الحراره 0 درجة كذلك، يعني باش توصل 0 درجة يعني حتى كيتجمد داك الماء كليا حتى تبقى تنقص عاوتاني درجات الحراره، عاد تبقى تهبط تحت الصفر. اما خلال التحول باش تيكون دابا مثلا عندنا الماء ولي كلاصون مخلطين يعني باقي داك الماء تيتجمد يعني كتبقى درجه الحراره ثابته ما كتغيرش. طيب بيان. الوغ لاحظوا معايا جو روتيان. اذا هاد الدرس هو راه بسيط يعني واخا تشوفوا هاد كثره ديال الاسئله غير هادو في الكتاب شويه بحال تيصعبوا شويه في هاد الكتاب هذا. نورمالمون نتوما خصكم غير تعرفوا على شفنا لي زوبجيكتيف الاهداف ديال الدرس، تعرفوا يعني غير شنو هما هاد التحولات هادو. يعني سوليديفيكاسيون تعرف راه هي من ليكيد لسوليد والعكس ديالها لا فيوزيون. اذا غير هاد التحولات خصك تضبطهم. اذا لا فيوزيون شنو هو لا فيوزيون؟ الانصهار et le passage de l'état solide à l'état liquide، هو المرور من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة. lorsqu'une substance solide fond، قال لك باش تكون شي مادة يعني صلبة فون، يعني فون ما معنى فون؟ بحال تنقولوا تذوب او تنهار، يعني بحال الثلج باش يبقى يذوب بحال ينهار. elle reçoit de la chaleur يعني كيستقبل او كيكتسب الحرارة. et passe à l'état liquide وكيمر إلى الحالة السائلة. pour l'eau pure يعني بالنسبة للماء الخالص، يعني الماء الخالص la température de fusion dans les conditions normales est 0 degré Celsius. قال لك هنا بالنسبه للماء الخالص درجه الحراره ديال الانصهار وقتاش تيبدا ينصهر ليا هذا الماء يعني في الشروط العاديه يعني ديال درجه الحراره والضغط. يعني باش نقول الشروط العاديه لي كونديسيون نورمال يعني درجه الحراره خصها تساوي 37 دوغري سلسيوس يعني تاع الوسط الخارجي. اذا هنايا la température de fusion dans les conditions normales est 0 degré Celsius يعني هي 0 درجة سلسيوس. يعني وقتاش تيبدا ينصهر هاد لو يعني تيدوز من الحالة الصلبة للحالة السائلة باش تكون درجة الحرارة 0 degré Celsius. لا سوليديفيكاسيون يعني هنايا التجمد العكس ديال لا فيوزيون. اذا هو المرور et le passage de l'état liquide à l'état solide، المرور من الحالة السائلة للحالة الصلبة. lorsqu'une substance liquide se solidifie، عاوتاني هنا باش واحد المادة كتجمد se solidifie elle cède de la chaleur يعني كتفقد الحرارة et passe à l'état solide وكتدوز تتمر للحالة الصلبة. pour l'eau
pur بالنسبة للماء الخالص la température de solidification dans les conditions normales est 0 degré Celsius. إذا هنايا درجة الحرارة ديال التجمد في الشروط الاعتيادية كذلك هي 0 دغري سلسيوس. يعني باش يكون عندي واحد المسائل كيما قبيله تنديرو في واحد يعني في الثلاجة ولا شي حاجة وقتاش تيتجمد ليا حتى توصل درجة الحرارة صفر مفهوم عاد تيبدا يتجمع تيولي على شكل ثلج مفهوم. Un changement d'état est une transformation physique au cours de la إذا changement d'état هو التحول ديال الحالة. هو قال لك التعريف ديال التحول للحالة est une transformation physique هو واحد التحول فيزيائي au cours de laquelle اللي من خلاله une substance passe d'un état physique vers un autre état physique اللي من خلاله واحد المادة كتمر من حالة فيزيائية إلى حالة فيزيائية أخرى. Il se produit à une température constante يعني كيحدث ليا في واحد درجة الحرارة ثابتة. يعني كما قلت لكم مثلا في لا فيزيون لا سوليديفيكاسيون وقتاش تيحدث باش تكون درجة الحرارة تكون صفر. يعني حتى تيتحول ليا الماء كامل مثلا كان ليكيد حتى تيتحول لسوليد كامل عاد تتبقى ديك درجة الحرارة تغير. اما خلال التحول ما كتغيرش درجة الحرارة كتبقى صفر دوغري. Très bien, غنشوفو دابا la chaleur reçue au CD a deux effets. يعني قال لك الحرارة المكتسبة أو المفقودة يعني اللي تكتسبها واحد الجسم أو تفقدها يعني عندها جوج ديال التأثيرات. سوا كتدير فاغيي لا température sans changer l'état physique يعني إما كتغير درجة الحرارة بلا ما تغير ليا الحالة الفيزيائية أو تتغير ليا شونجي ليطا فيزيك تتغير ليا الحالة الفيزيائية بلا ما كتغير ليا درجة الحرارة. كما قلت لكم مثلا أنا داك لا فيزيون ولا سوليديفيكاسيون يعني مثلا من ليكيد لسوليد يعني شنو تيوقع لدرجة الحرارة. يعني من ليكيد لسوليد يعني كتهبط درجة الحرارة كتبقى نازلة كتوصل للصفر. ولكن باش يعني هنايا شنو تيوقع يعني لا شالور هنا سي دي شنو هو التأثير ديالها يعني فاغيي لا طومبيراتور سون شونجي ليطا فيزيك يعني تتغير غير درجة الحرارة بلا ما تتغير الحالة. ولكن باش كتوصل للصفر يعني لا شالور شنو تيولي التأثير ديالها شونجي ليطا فيزيك ولكن بلا ما كتغير درجة الحرارة كتبقى في الصفر حتى كيتغير ليا داك لو ليكيد للسوليد. عاد باش تيتغير كامل تيتحول كامل لسوليد عاد تتبقى عاوتاني ديك لا طومبيراتور تنزل تحت الصفر مفهوم. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي. في لا فيديو بروشين ان شاء الله سوا غندير نكمل لكم هاد لابارتي سوا غندير نبدا لا فيديو الاول ديال الالكتريسيتي.